بحب اقول انه هيدا احلى كادو مقدم لي اياه لهلا. وصلنا على قديس، رحنا على الاوتيل ريجنسي كان وقتها هونيك، ورحنا على المتحف شفنا لوسي. كتير حلوة كانت زيارة المتحف، متحف مهم. انت عملت شغل حلو مع الكليب، بتذكر كنت عم تقطع حدهم عن قريب، يعني هلا هن رايقين كانوا ما بينهم بحدا يعني. كانت أول تجربة لنا مع الشعب، كتير شفنا حوالينا يعني إنه ما في غير نحنا بيض عم نمشي تقريبا. بس البينات باتر شو كان طيب. يعني كنا بقديس أبابا كان عنا طيارة لليبلا. اللودج تبعنا الايكو لودج هو بالجبل وما بيوصل للسيارات. كان في زلمة للحمار، نحن استأجرنا حمار تنحط عليه الشنطة، عنا شنطة كبيرة. الحلو قديش بتشوف ناس عم بينزلوا أو عم بيطلعوا، الناس المقيمين يعني اللوكلز. لكن وين نحن مامي؟ في كتير صخور وتعربش، يعني ما كان انه كنت فيري ستيب كمان. أكيد. 3500. هون بتسمع صوت الهدوء، رح سمعك صوت الهدوء، اسمع. هلا مش مبين على الفيديو بس كله النجوم فوق بعقده. تعملين لنا تور باللودج؟ سامع صوت الهدوء؟ ايه تفضل على اللوكس الطبيعي. تفضل سليم هيك. فوالا تفضل. كل شي واضح ومبين قدامك. ثانك يو. وفي حمام خاص برات الأوضة، وهي مراية هون كمان، وفي سقعة هلا. طب يلا لا نسكر. هلا النجوم بالليل انا بتذكر ما بعتقد شايف نجوم هالقد بحياتي قبل. و يعني الحلو انه نحن رحنا على الاحد سو بالساعه 7 بكره. لا هيدي ضرورية ايه لانه بهالوقت بهالنهار بهالوقت بيروحوا كلهم على الكنيسه. صبي ما بعرف قد ايه عمره، شي 12 13 14 ماكسيموم. كان عم بخبرنا كل الوقت اشياء، وكتير كتير هيك فتح ذكي ولذيذ يعني. حتى انه هون دلنا على محل في ديكسيونير عايزه، فتنا انه هو دكنجي وعنده هالديكسيونير الواحد. سو سليم هون شك انه يكون مثل تفنجي يعني على طول بيعيدوا نفس الموال. احنا على قهوة هيك معروفة هونيك، عنده فيو كتير حلوة وكتير عصافير هيك عم بيطيروا حوالينا. هو اكله طيب يعني. اكله طيب، كان عنده لبن. لبن كان بدك لبن انت عم تقولي؟ كثير امبرسيف هالمطار بهالمطرح. انا اصلا عمره بس 17 سنة و ما بعرف يعني. واو. كان من ناحية التوقيت هن بيكونوا كانوا على طول على الوقت، هينا نلاقيهم على المطار يعني اللي بعرف جندر. جندر شو حلو الاوتيل كان. اخذنا بياخذنا على الاوتيل نرتاح تاني نهار نروح على سينما. هون كان بيخلع بكل هالحجر، الحجر كتير حلو هون بيدوخك. فعلا شيء يعني مع جندر كاسلز كانوا شيء روعة يعني، من احلى الكاسلز اللي شايفهم ايفر، مش طبيعي شو كانوا. وهن شو رقصهم مميز، بيرقصوا بالاكتاف. رقصهم كتير يعني حلو، كتير في تركيز على الكتاف، ما انا شايفه يعني كيف الشرقي على الخصر. هونيك كتاف. هلا هون من عشية بأوتيلنا اليوم الكتير مهضوم. هلا بدنا فرجيهم الدحة. نشتري الدحة. ينشع من برا. اوكي. Perfect. With this one, we have more. We have more here. هون لتوصل على سيمين ماونتن هي ريزيرف، وفيها بروسيدور طويلة عريضة يعني. بنمرق على مركز بالأول وبفوتوا to begin with في مشوار 3 ساعات. ايه
بيكونوا جايبين الاكل وفي التيم تبعهم يعني ايه انه معهم الطباخ ومعهم هيدا اللي ما بعرف شو. مطرح ما نبلش بالهايك تبعنا هونيك نبلش نمشي. المناظر عن جد كانوا روعة، من أحلى المناظر اللي شايفهم بحياتي يعني توتالي غير. أنا شو قلت لك هونيك؟ إذا بتموتي هونيك أو شي هيك إنه قد ما هالقد كنت يعني شايف يعني حاسة حالي بالقمة. قلت له لسليم إذا أنا هلا بصير لي شي هون بتقولوا حققت. كان محل يعني كان محل كأنه واحد ما بقى بده أكتر من هيك. إيه ما مش طبيعي شو حلو كان وشو ديفرنت. المناظر كانوا بيعقدوا وبعدين كنا عم نلتقى بالبابونز. يعني بس اول ما شفتهم انا جنيت انه واو هذا الجلادا بابونز اللي بدي اشوف. الجلادا بابونز كانوا العالم تبعك هنيك وهي كانت من احلى الاقسام بالسفره. يعني الحلو انه بيكونوا كتار يعني بيكون حوالينا في يمكن ما بعرف 300 500 ايه بيكون في 500 واحد حوالينا وقراب هن مش لكشينا بيقعدوا بياكلوا من الارض وفينا نمشي حواليهم نقعد حدهم في يكون كتير قريب منهم ما مفروض اقدرون بس ايه ما بيعملوا شيء وكثير مهضومين عم ياكلوا يعني ومام كل شيء بتخاف من حيوانات وهيك كانت عم تقرب عندهم عادي يبحشوا بالارض تياكلوا العشب والروتس. مش عم بستوعب انه بلشنا وين العمود الكبير من تحته بشوي وعاملين من هونيك هيدا الجبل كله قاطعينه. اذا بتسالني كيف بقول لك انا ما بعرف. تي في ريبورتاج كان عم بيخبر عن هول الشجر قديش بدهم محل مناخ كتير نقي وكتير عالي تيطلعوا هون مثل يعني شيء سبيسيال. تمشي باقي المشي كان كثير حلو. المناظر مش طبيعية. شفنا ايجلز انواع طيور غريبة وحلوة وشفنا بوش باك دير هول الدير بالاخر شفناهم كمان وبنوصل على الكامبينج سايت كان كمان صوب العتمة هونيك ما في ضوء ابدا لا سولار سيستم ولا شيء. هونيك نمنا بالخيمة. هي اول مرة بحياتي بنام بخيمة انا وما نمت كل الليل مخفيت. ليش ما بعرف. بس قبل كان العشاء طيب مهضوم. كان العشاء كتير طيب ياي. كان بهيدا الهات هن اخذوا كان في البوب كورن باي ذا واي هي تراديشن كمان عادة بضيفوا. رجعنا يعني من بعد الترويقة هيك مهضومة كانت على طاولة برا منظر حلو. they were very سيرفيسهم كان كتير حلو. سيرفيسهم كان كتير حلو هن يعني. ولاحظنا قديش ما حدا بيدخن بأتيوبيا بكل السفرة. أنا جاء شايفين شي 10 بيدخنوا. أنا وصلنا على المطار طلعت الطيارة. ما هنا وقت they cancelled the flight يعني هونيك they cancelled the flight تبعنا عملوا الفلايت اللي قبل وبعتين SMS ومدري شو بس نحن ما كان عنا إرسال ولا 3G ولا شيء. هون رحنا رحنا على المطار طرنا على ميكالي وصلنا 8. بتذكر أول ما وصلنا كانوا هن أخذونا شيء ETT Ethiopian Travel Tours شيء هيك. مهضومة هالشركة حبيتها. هذا المطرح الوحيد اللي كنا فيه جروب كبير كل الوقت سوا. صرنا بالسيارة كنا عارفينهم لأنه المشوار طويل قالوا لنا 5 ساعات يمكن. لكن بدي أقوله إنه بالأول كان كل شوي نوقف ننزل على قهوة كذا نصور هيدا المنيح كانوا عم بيكسروا طول يعني ما قعدنا. أنا كنت عتلانهم شو 5 ساعات بالسيارة. يمكن على 9 بلشنا نمشي يعني نمشي بالليل. بلشنا الهايك تبعنا اللي هي لفوق واللي هي شي 10 كيلومتر مش قصيرة أبدا. نمنا هيك بالفلا يعني ايه ورجعت وقت رجع بوعونا الصبح 4 يمكن إذا مش قبل. كمان كان كتير دخنة بس إنه بنضل نطلع نجرب وهيك. وعلى كل حال أخذت صور حلوة يعني الدخنة وفي مع الأحمر من تحتها شي حلو منه عاطل أبدا. بعدين هيك مشينا على تلة هونيك شوي أبعد هيك طلعنا عليها تنشوف السان رايز كان كتير حلو. رحنا بالسيارات على الليك. رحنا على سولت ليك كبيرة يعني مثل البحر الميت. نزلت على الليك وحتى في هوت سبرينج كتير حلو وسبحت هون وهون. نمنا هونيك تعشينا. كان العشاء طيب كان في كذا نوع عدس. ايه والجو كان كتير حلو. هيدا من أطيب العشاوات.
فرحنا مشوار على عالم الملح، يعني كله هيك بنمشي كيلومترات ملح ملح. يعني عن جد كان كتير سبيسيال غير عالم. وهيك يعني كان في جبال ملح، كان في ليكس هيك فيهم ما بعرف شو اكيد مثل زيت هيك دقرناه. كان في مطارح الارض كل الاشكال والالوان. وبيسكلي بعدين كان عنا خلص الرجعة منسوق ومنوقف شوي بقهوة شوي بمحل ناكل، يكون على طول في وقفات. المشاوير كانوا بلازنت. نحن تمشينا بمكان وكتير حبيناها، يعني هيك مدينة حلوة فيها قهاوي حلوة، شربنا قهوة كتير طيبة هونيك، أخذنا عصير كتير طيب فريش هيك جوافا حلو هون لتروح على الطيارة بدك تقطعي ببارك، يعني لحظتها هيك تتمشي. ايوه ما في حدا يعني مش تتمشي هيك بنروح على الطيارة. مامي شو حيعملي هيدا الانجيرا هون اكثر شيء مبسوطة فيهم مش طبيعي. وجابت يعني لو ما شفتهم هونيك وقت اللي عم بيعملوا الانجيرا